السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم هو خاص بكتالوج اوريفلام شهر غشت 2021. كتالوج اوريفلام جاب لنا برنامج ديال الترحيب. جاب معاه برنامج ديال الترحيب متنوع، برنامج ديال الترحيب مزيون. بالنسبه للناس اللي ديجا كاينين في اوريفلام عارفين انه في كل كتالوج كينزل معاه برنامج ترحيب مختلف على برنامج الترحيب ديال الشهر اللي كان قبل منه، غير هو كيكون تشابه في بعض الخطوات، ولكن عموما كيكون مختلف، يعني من حيث المنتوجات ومن حيث الشروط ديال التسجيل، وبزاف ديال الحاجات كيختلفوا من شهر الاخر. مثلا هذا الشهر هذا كاين التسجيل بالمجان، ولكن كاين واحد الشرط باش انه يدوز التسجيل بالمجان. ماشي كاع الناس اللي غيتسجلوا هذا الشهر يمكن لهم يكون عندهم تسجيل بالمجان. شنو هو الشرط باش انك تستافد من التسجيل بالمجان وتعفى من رسوم التسجيل؟ شنو هما الشروط باش انك تأهل الخطوة الاولى والخطوة الثانية والخطوة الثالثة ديال برنامج الترحيب؟ هادشي كامل غادي نشوفوه معايا في هاد الفيديو، بقاو معايا حتى الاخر. قبل ما نخوض معكم في الشرح نبغي نذكر الناس اللي اول مره كيزوروا القناه ما تنسوش تشتركوا وتفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما الجديد، وتضغطوا على جيم باش تشجعونا على الاستمرار. بالنسبه للناس كما قلت لي اول مره كيزوروا القناه، خصكم تعرفوا اننا كناخذوا السبق وكنبارطاجي معكم دائما الكتالوج ديال اوريفلام قبل شهر من الموعد ديالو. كل شهر كنبارطاجي معكم مثلا شهر 8 كنبارطاجيو شهر 9 في الاول ديال شهر 8، شهر 9 غادي نبارطاجي ان شاء الله معكم ديال شهر 10 وهكذا. كذلك كنبارطاجيو ميني كاتالوج الشرح ديالو، الهدايا الفي اي بي، الشرح ديال حملة التسجيل، وكنحاول نخوض معكم في الاعلانات ديال اوريفلام نشرحها لكم الا تحطات جديده، نوافيكم بالتفاصيل الا كاين شي تعديل في اي اعلان ولا في اي منتوج كنحاول نبارطاجي معكم في القناه. كنبارطاجيو كذلك لي كاتالوج ديال الشركات اخرين اللي مهتم بهم وكيبغي ياخذ فكره عليهم، كذلك كنبارطاجيوهم. وجميع الكتالوجات اللي كيتحطوا في اوريفلام كنحاول نبارطاجيهم معكم هنايا في القناه. بلا ما نطول عليكم نرجعوا لموضوعنا الاساسي واللي هو برنامج الترحيب ديال اوريفلام. برنامج الترحيب نتكلم اولا على التسجيل بالمجان للناس اللي غادي تدير 100 نقطه. تسجلتي هذا الشهر هذا، الا عملتي 100 نقطه هذا الشهر في اول كوموند ديالك غادي تعفى من رسوم التسجيل. سينو الا عملتي قل من 100 نقطه راك غادي تخلص 35 درهم، غدوز لك في الرسوم ديال التسجيل. في الكوموند ديالك غيدوزوا لك رسوم التسجيل ديال اوريفلام اللي هي 35 درهم. يعني الا تسجلتي وعملتي 100 نقطه غادي ما تحسبلكش 35 درهم ديال التسجيل. الا تسجلتي ودرتي اقل من 100 نقطه راك غادي تخلص 35 درهم. يعني التسجيل بالمجان عنده شروط. نبغي نقول لكم ايضا انه الخطوات كيف ما كتلاحظوا كاين 3 ديال الخطوات. الخطوه الاولى هو انك باش تربح ديك وحده من لي بارفان اللي كيبانوا عندك في السطر الاول، اكلا ديال النساء او كلاسي ديال الرجال على حسب الاختيار ديالك، كتادي عليها ثمن رمزي ديال 49 درهم. ما كتاخذهاش هذا الشهر، يعني هذا الشهر كتسجل كتعمل 100 نقطة. إلا عملتي 100 نقطة في أول كوموند ديالك راك كتأهل الشهر الماجي أنك تاخد وحدة من هاد لي بارفان. يعني تسجلت هاد الشهر هذا درت 100 نقطة، الشهر الماجي بإمكاني في الكوموند ديالي ديال الشهر الماجية نعمل الكود ديال وحدة من هاد لي بارفان اللي كاينين في السطر الأول، كتجيني في الكوموند ديالي في شهر 9. في شهر 9 كذلك إلا عملت 100 نقطة كنتأهل انني ناخد وحده من هاد لي باك اللي كاينين في الخطوه الثانيه او الثالثه. كما كتلاحظوا الخطوه الثانيه والثالثه عندها منتوجات مشتركين، ماشي بحال الخطوه الاولى عندها جوج ديال لي بارفان. الخطوه الثانيه والثالثه كاينه 5 ديال لي باك، تختار منهم في الخطوه الثانيه. يعني اللي بغيتي اختاروا. وملي دوز كوموند ديالك في شهر 10 خذ اللي بغيتي من هاد المنتوجات، سواء اكلا ويكاند، سواء سول، سواء داك الباك ديال اوبتيمالز، الباك ديال الشعر هيرس، سواء الفون دو تا ماسكارا والقلم، على حساب شنو بغيتي. في شهر اكتوبر كذلك الا دوزتي كوموند وفيها 100 نقطه كتاهل الخطوه الثالثه. والخطوه الثالثه كما سبق وقلت لكم راه مشروكه مع الخطوه الثانيه، يعني كذلك نفس المنتوجات ديال الخطوه الثانيه والثالثه هي اللي كتختار منهم اللي كاينين لتحت. 5 ديال لي باك تختار منهم اللي بغيتي وتدخل الكود باش تجيك الكوموند ديالك في الشهر الموالي. نحب نذكركم هو انه الى
الشهر الاول ديالك مثلا شهر 8 تسجلتي وما دوزتيش 100 نقطه، ما وصلتيش ل 100 نقطه، راك كتقصى من برنامج الترحيب بصفه نهائيه. يعني ماشي شهر اخر الا دوزتي 100 نقطه راك غتتاهل الخطوه الثانيه ولا الثالثه، لا، الا ما تاهلتيش الخطوه الاولى ما كتأهلش لباقي الخطوات، وخا في الخطوات الماجيه تحقق الشرط تعمل 100 نقطه. يعني ضروري الخطوه الاولى تعمل فيها 100 نقطه باش كتأهل الخطوه الاولى وكتعطيك الحق انك تخدم على الخطوه الثانيه والثالثه. حاجه اخرى كذلك نبغي نوضحها، وانه الناس مثلا اللي تسجلوا في شهر 8 وداروا 100 نقطه وتأهلوا الخطوه الاولى، الشهر الماجي ياخذوا الرحله الاولى ويك اكلا ولا كلاسي، ومثلا ما قدروش في شهر تسعود انهم يديروا 100 نقطه باش يتاهلوا للخطوه الثانيه. امتى يمكن لي ناخذ الكادو ديالي؟ الا عملت 20 نقطه في شهر تسعود. يعني قل من 20 نقطه ما يمكنلكش تسحب الكادو ديال الترحيب ديالك. يعني باش تاخذ الكادو ديالك ديال الخطوه الاولى الشهر الماجي، واخا ما ديرش 100 نقطه على الاقل دير غير 21 نقطه باش يعطيوك الكادو ديالك ديال الخطوه الاولى. باش تفهموا مزيان ديروا الفيديو وعاودوا ديروه وسمعوه باش تفهموا مزيان، حيت شويه الخطوات كتبغي التركيز. يعني كما شرحت لكم انه كل خطوه باش كتسهل خطوه اخرى خاصك دير 100 نقطه، ولا تأهلتي الخطوة الأولى من حقك الخطوة تاخد الكادو ديالك الشهر الموالي، بشرط إلا دوزتي كوموند فيها 20 نقطة في شهر تسعود. يعني ما تاخد ديرش قل من 20 نقطة. كان هذا هو برنامج ترحيب، وهذه هي الشروط. كما قلت لكم كتبغي شويه ديال التركيز باش انكم تفهموه، هي ماشي شي شروط اللي معقده، غير هي فيها شويه ديال التفاصيل. يعني ضروري ما تركزوا مزيان شنو خاصك دير باش تأهل. كنتمنى ان الفيديو يكون نال اعجابكم. بسلام عليكم.